باذن الله نحب نهار الاربعاء نطلعوا ستاد الناس الكل. واضح اولاد؟ ان شاء الله. انا شو نحب؟ باش نحكي لكم على ال prime. انا ال prime مخليها بتاع المستير، مخليها لكم، اربحوا خذوهم، ما نرجعش، ما عادش prime. انا بالنسبة لي انا ما عادش فلوس. بالنسبة لي انا ستاد، بقلاوه، تاريخ، دم، جمعيتي، وانتم اولادي، لازم مع بعضنا نربحوا نهار الاربعاء باذن الله. يعطلوا فيا في الستاد، انا وخرت عليكم على خاطر مع الوالي كنت مع الناس الكل تعطل فيا، تحب نمشي نلعب في بنزرت، تحب نلعب في اي بلاصة، باش تبداو في بالكم كيفاش الناس تخدم. وما خرجت تو ولا ما ساعات وراك اللي مش نلعب ولا في حمل، ماهوش هكاك، راهو مسيب هكاك الامور. ولهذا نحب التعب هذايا كله اللي تعبته ما نحبوش يمشي هكاك، نحبوا معايا كلكم تمشوا بيه. واضح؟ واضح؟ واضح مجدي؟ واضح رويد؟ واضح عبود؟ واضح ندب؟ واضح سليم؟ واضح الياس؟ نديم؟ واضح قيس؟ واضح؟ واضح عندي مدير؟ واضح كيف شريف؟ عصام الليفي، وانت صغير، اي واضح معاهم العباد الكل كيف واضح جلاسي، واضح اشرف، العباد الكل مع بعضنا، العباد الكل مع بعضنا. بسام واضحة العملية، جاسر واضحة، حمري واضحة، غازي، تايسون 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 كيف عكرمي واضح. ما سماش القلب بتاعك تخرجه من بلاصتك كيف مهندس واضح. يعطيكم الصحة.